المدير، جبت لك خبر يطير من المقله. والاحتراف جلالي راهو يخرج قبل الوقت. أباركة من الهضرة صحيتي بزاف. واحد الشكام. الاحتراف أباركة من التحتريف، أباركة من الشكامات، أباركة من البوسة اليدين، بركة من المرقة. وانتم دليتوا بهاد البلاد، دليتوا بالرجال، دليتوا بكاع الناس اللي ما عندهمش مع التحتريف والشكامات والزواق. بركة من العبودية، وبركة من التحتريف، وبركة من جميع العبادة. كثرتوا في هاد البلاد يا ربي السلامة، كثرتوا. كيفاش هاد التحتريف زعما غادي يغنيكم؟ هادو اللي كتحترفوا له، ولا هادو اللي كتبوسوا له اليدين، ولا هادو اللي كتعبدوه. حنا نتوما اللي عباده، وكاينين واحد اخر ما عبادينش. ولا تدير كتقول له السي السي فلان، ايوا السي فلان، ما كاين لا السي فلان لا السي فلونه. كي انا كي انت راجل، كيفاش تحترف لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. على بلاد كيفاش دايرة، بلاد دمرات، بلاد تحترف. وحنا تنقولوا مال بنادم ما كيخدم ما والو، حيت ما عندوش مع العبودية، ما عندوش مع التحتريف. كثرات البطالة، علاش؟ حيت بنادم ما عندوش مع العباد، ما عندوش مع العبودية، ما عندوش مع التحتريف. هذا هو اللي كنوصلوا له، كنشوفوا الواقع بان واحد اخرين عايشين في التحتريف والمرقه عليها باش خدامين.